ولدت سلام الله عليها في مكة بعد 2 من البعثة، وفي رواية بعد 5 سنوات من البعثة النبوية. أسماؤها كثيرة، ومنها الزهراء، فاطمة، البتول، المحدثة، الشفيعة، وغيرها من الأسماء. أقامت مع أبيها 8 سنين، ثم هاجرت إلى المدينة على أثر هجرة أبيها، وتزوجها أمير المؤمنين في المدينة. ولما توفى النبي صلى الله عليه وآله قيل أن عمرها الشريف كان 18 سنة، وفي رواية 28 سنة. أقوال النبي بحق الزهراء: فاطمة مني فمن أغضبها فقد أغضبني، فاطمة بضعة مني يؤذيني ما آذاها، ويغضبني من أغضبها. عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وآله كان ذات يوم وعنده علي وفاطمة والحسن والحسين عليهم السلام، فقال: اللهم تعلم أن هؤلاء أهل بيتي وأكرم الناس علي، فأحب من أحبهم وأبغض من أبغضهم، ووالي من والاهم وعاد من عاداهم، وأعن من أعانهم، واجعلهم مطهرين من كل دنس، معصومين من كل ذنب، وأيدهم بروح القدس منك يا رب. قال صلى الله عليه وآله: أفضل نساء أهل الجنة خديجة بنت خويلد، وفاطمة بنت محمد، صلى على محمد، وآسيا بنت مزاحم امرأة فرعون، ومريم بنت عمران. وقال صلى الله عليه وآله: خير نساء العالمين 4: مريم بنت عمران، وآسيا بنت مزاحم، وخديجة بنت خويلد، وفاطمة الزهراء سلام الله عليها. الآيات القرآنية التي تضمنت الزهراء عليها السلام جملة من الآيات ذكرت بحق الزهراء عليها السلام، ولكن تذكر الآيات التي كانت محل إجماع مفسر المسلمين: آية التطهير، آية المباهلة، آية الأبرار. موقف الزهراء سلام الله عليها في دعواها: الموقف الأول كان مفعولا على دعوى النحلة، الثاني على دعوى الميراث، الثالث على دعوى سهم ذوي القربى. فسلام عليها يوم ولدت، ويوم استشهدت، ويوم تبعث حيا. اللهم اجعلنا من شيعتها ومحبيها والطالبين لحقها والمستشهدين بين يدي ولدها الإمام الحج عجل الله تعالى فرجه الشريف.